كوكي تعالي. كوكي تعالي. اليوم دمرتيني يا هلاف يا جماعة، اليوم هي دمرتني. اليوم كانت أول يوم روضة إلها، فقمت الصبح حضرت لها شنطايتها و lunch box تبعها وغيرت لها ثيابها واخذتها على الروضة. هالمرة وصلنا على الروضة وصارت تبكي، صارت تبكي، ما بدها تروح على الروضة، ما بدها تدخل على الصف تبعها. عملت لنا فضيحة غير شي يا جماعة بالروضة. طبعا مو هي بس كانت عم تبكي، كل الأولاد كانوا عم يبكوا لأنه هي أول يوم. فأول يوم يعني بيكون صعب على الولد لأنه يتعلم وهيك. وهلاف كمان كانت شوي تقتنع، أقنعها بالحكي، بس تشوف ولد عم يبكي وهي كمان صارت تبكي. فضليت معها لآخر الدوام وأنا عم أقنعها وهيك، ولسه ما داخل الصف، بس هي كانت قاعدة بجنينة. فإن شاء الله من بكرة تتعلم وتروح وتجي. تمام هلاف؟ No. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، والفيديو اليوم الفيديو يا غوالي اليوم بخص البطن. اليوم يا غوالي رايحين نجرب المندي اليمني. ايه صح، لأول مرة. أول مرة راح إيه، آكل رح مندي. نجرب أكل اليمني. كثير حكوا عنه انه طيب ولذيذ وروحوا وما بتندموا والمطعم نظيف وظريف فبقى اليوم رايحين نجربه. إيه. رح ناكل وإن شاء الله بأيام الجاية رح نعمل أكلات هي الأردن والسعودية كمان. رح نجرب كلهم وحده وحده. هلا انا شو قلت؟ قلت يا زيلان تعي انا بسوي لك مندي اليمني. ما رضيت. ما رضيت. قلت خلينا بالاول نروح على المطعم يا جماعه، خلينا نشوف اكل المطعم كيف هي، بعدين يعني بتشوفها شلون انا كانت ما شلون. خوفي من هالشيء تروحي لهنيك وتعجبين الاكل تبعهم وما عاد تاكلي من عندي. خلص رح اقيم لك اياها قديش يعني بالعشرة، وانت أيه، كمان رح تقيم. أنا كمان رح أقيم. واذا حبيتوا هالفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، واللي مو مشترك يشترك. وهلا بنقول لكم تفضلوا معنا شرفونا، واللي بده يجي لعنا اهلا وسهلا. اهلا تفضلوا وسهلا معنا فيكم. ناكل. طبعا أهلا. تحياتنا لكل اخواننا العرب، اهل السعوديه، اهل اليمن، اهل الجزائر، اهل كل الاردن، دول كل الدول العربيه. الشرق تحياتنا الأوسط. لكل واحد. وهلا خليكم معنا لاخر الفيديو. وصلنا لعند مطعم مندي اليمن يا غوالي، شايفين هي طابقين، طبعا الطابق التحت كله مد عربي. فهلا رايحين لجوا ونشوف شو رح ناكل. غوالي شوفوا وصلنا لهون، طبعا في طاولات كمان، في مد عربي كمان، فانا حابه ابرك على المد العربي. شو رايكم انتم؟ خلينا نبرك هنيك، عم اقول له نبرك يا هون يا هون. شو اخترت؟ صيد دجاجة مندي كامل يا جماعة. هلا ايه، هلا رح يحضروها ويجيبوا لنا. فانا اليوم حابه اكل بالايد مثل اخواننا اليمنيين والسعوديين، رح اكل بالايد يا غوالي، انت كمان جرب. هون باسل طلب المندي، طبعا هلا جابوا لنا هدول. شوفوا هذا الشوربة قبل الاكل لازم تحمي معدتك فيها. طيبة؟ هلاف. يومي. المهم يا غوالي هلا ناطرين الاكل يجي، انا كتير جعت ومتحمسة اكل اكل اليمني، صح ولا لا؟ انت مالك متحمس؟ ايوه والله. علي علي يا ماما لسه ما جاي شي، شو بدك تاكل؟ واخيرا اجى الاكل، بلش ناكل. فما بعرف شلون بدي اكل بالايد انا، هيك مو هيك بيعملوا؟ لا مو هيك، ما بتعرفي تجربي هيك. يومي. أوكي. حبيبي شكرا. جد طعمتها خرافية. خلينا ندوق هيك هيك. لا يا جماعة ما بقدر اكل هيك، بدي شي صينية تحت. هن متعودين شلون عم ياكلوا هن؟ الله والمعلقة. الله والخاشوقة. فكرة رح ابلش بالمعلقة احسن شيء. بابا عارفين محارم. الله والمعلقة عن جد طيب الاثنين. طيبين. خلينا ندوق هذا الرز كمان. هذا حد. ما بعرف يقولوا له دقوس. رح جرب كمان. انت وقت تعمل فاصوليا ليش ما بتاكلي هيك؟ ليش ما بتسوي هيك؟ هاي طيبة. هذا بدون لحمة. بس كأنهم مسوينها بمية اللحمة، يعني كثير طيبة. شلون بياكلون بالجبل يا الله؟ هيك. يلا. ما بتعرف انت. يا استنى حرام. استنى استنى، هالمرة بدي طعمك على طريقتي. هذا الدقوس، دقوس ولا دقوس؟ ما بعرف. المهم أكلة. ليمون. تعلمت خلص. عن جد يعني أول مرة باكل بإيدي، لا تلوموني. أقول لكم تنجح. على فكرة لازم شيء ناقص هون، لازم كانوا يجيبوا صحون فارغة مشان كل واحد ياكل بصحنه، صح؟ بس ما جايبين صحن، لازم هيك تاكلوها. شوف شوف شنو عم تسوي. ما شبعت؟ عم خطط أنا. برافو تعلمت. شوف علي شلون عم ياكل، علي بس عم ياكل لحمة، هو ما بيحب الرز، وهي كمان عم تاكل اللحم واللبن. اولادي ما بيحبوا الرز، بس انا وباسل عم ناكل الرز. كيف كانت الطعمة؟ قديش تعطيه من 10؟ هي كثير طيبة. ايه مو ناقصة شيء. قديش أعطيكي من 10؟ قديش رح تعطي 10؟ بعطي 1,000,000%. مليون بالمية؟ كثير كثير طيبة. إيه. عن جد يعني شيء طيب. ايه شيء طيب ما في عليه نسالية. وانا كمان بعطي مثل باسل 1,000,000%. شوفوا باسل اكل كله. انا وين اكل؟ انت ما شاء الله عليك بس عم تفضي الصحون. شوفوا عن جد يا غوالي انا الحمد لله شبعت، بس باسل لساته عم ياكل وعلي كمان شبع. ايه باسل هلا وين وصلنا؟ وطبعا يا غوالي اذا الانسة زيلان ما بتاكل بوظه، ايس كريم، ايس كريم ما بتاكل بوظه، ما بيحن يعني ما بيورد قلبها. فبقى هلا انا رايح اجيب لها بوظه ان شاء الله ما ارجع. خلي لي اياك يا عمري انت، والله ما بتقصر. شوفوا يا جماعة، شوفوا باسل جاب لي البوظه. طبعا انا بحب هاي اللي شوي بيجي بمرة، هذا بيكون اطيب. ولهون بيكون وصلنا لاخر الفيديو. بتمنى هيك حبيتوا هالفيديو. وطبعا مثل ما حكيت لكم بهذاك الفيديو القديم انه نحن بنحب لون الاسود، حتى شوفوا. اي شوفوا. اسود اسود. واذا حبيتوا هالفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، واللي مو مشترك خليه يروح يشترك. وهلا بنقول لكم bye. bye.